عصابة تشوي شوية ديال الحوت بقات ينزلوا عليه زمسي كنت ضربة الله يرحمه مرحوم الله يرحمه هز ضربة صد البحر هبطوا عليه تا الماء تيخبطوا فيه الصياد تيقولوا لي سكت راه حاط المحضر ديالو سكت ولا نلحقوا كليه تيقول لهم الله يرحم لكم الوالدين الله يرحم لكم الوالدين شوفوا ذاك الشاب الله يرحم لكم الوالدين الله يرحم لكم الوالدين وما رحموش وما رحموش هو اللي رحمني لا رحمني الله طولي يشري لي الدواء الام ديالو مريضه يشري لي الدواء وباع ضعيف عساس نوبه يجيب الله نوبه ما تيجيبش الله عندي داك الوليد وعندي الله سبحانه خدام طولي والسيد اللي خدام معاه الحاج اللي خدام معاه تيعرفنا انا مريضه تيروف علينا ودابا المرحوم مات شوف داك السيد واش غيبقى يروف علينا ولا رزاوني في داك الوليد داك الشاب رزاوني فيه وانا بغيت ربي يبين فيهم الحق بغيت ربي يبين فيهم الحق وبينوا لنا حقنا الشرطه دارت دايره اكثر من مجهوده راه شاده المجرمين ولكن انا بغيت حق ولدي انا بغيت حق ولدي انا بغيت حق ولدي انا بغيت حق ولدي الله يرحم لكم الوالدين بغيت حق ولدي ضيعوني في داك الشاب وضيعوني في داك الشاب ضيعوني فيه كان رحمني مسكين وخدام عليا طولي وضيعوني فيه خرج لي عصابه بغيت ربي يبين لي حقي المخزن بيا لي حقي ولكن انا بغيت ربي بيا لي حقي كان مخيم تما كان مخيمين بالليل مخيم هو ثلاث ايام هو مخيم هو الدراري صحابو راه هضروا معاك ذاك النهار هو الدراري صحابو تيدير لك شويه قالوا انا ما حاضرش قالك تبقيتي نزلوا عليه دايزين عليه لقاو لقاو قالك لقاو تيخبطوا لقاو تيخبطوا خرجوا في ولدي ما رحموش هز دقه مسكين هزها من واحد البلاصه بعيده مشى قصد على البحر على الجرف تهرب ليهم وتخشى مسكين في واحد الحجره دازوا الاخرين ما لقاوش واحد قال لي مراه راه وما يجبدوه الجدع عاوتاني داك التلاحه اللي تلاح ليه مسكين في البحر ملي تيبغي يطلع تيقولوا له طلعتي غنكملوا عليك تيعطيه السياط تيعطيه العصا تيبغي يطلع ما تيخلوش يجلس عينه بحال هكا ما تيخلوش يعني ما خلوهش يطلع حتى من الماء ما خلوهش يطلع حتى من راه السياط داير المحضر ديالو عند الشرطه باش ما خلي فيه ما يتعرف الملحه وهو الضرب ديالهم ما عرفناش يعني تضرب يعني ضربوه بزاف هو دابا باقيين يتعرف عليه يجي يشوفوا ما تعرفيش راه تصوروا راه منشوران شنو نقول لك ما خلاو فيه ما يتلبق ما خلاوش هذوك المجرمين ما خلاوش ما عرفتوش ولدي انا ما عرفتش حمزه كاين مع واحد اخر عاتفك شويه بقى تيخلطوا فيهم بجوج هذاك هرب ولدي مسكين هو غادي ها هو جغايفك وتابع انت البحر تيقولوا لا طلعتي غتموت وتتعطي السيد العصا وتيبغي يشري ما تذكر بعينيه تلقى حنا السيد الله وعلم ولدي ما حاضر والو السيد راه حاط المحضر ديالو انا بغيت ربي دابا ربي بيا لي حقي بغيت ربي وسيدنا الله يجعل ربي شافيه وسيدنا يبي لي حقي هاد المجرمين تعداو على ولدي وتعداو على ولدي تيروف عليا طولي مسكين من السبت حتى تنتسنى ديك البلايصه ديال حمزه بورخيت تنتسنى يجيبها ليا باش نشريو الدواء وبا مسكين خدام عساس نهار تيجيب الله نهار يجيب 1000 ريال نهار يجيب 600 نهار يجيب 400 وخدام على داك الولد والسيد الحاج اللي خدام عنده ولدي دايما اي عواشر ما تنساناش في العيد دايما يتعاون معايا على الدواء دابا باش مات المرحوم شوف الله وعلم واش بغى يكمل هذيك الحسنه ديالو ولا لا الله وعلم من حق ولدي يبين لي حقي عنده يبين لي حقي في هاد المجرمين يبين لي حقي في هاد المجرمين حيت ذاك الوليد هو اللي كان خدام عليا تنتسناو من السبت للسبت تنتسناو ديك الخليصه ديال حمزه ولدي المخزن راه دار خدمته المجرمين اللي قتلوا ولدي انا باغي حق ولدي راه شي الفوق وشي لتحت تيخرجوا وتيقول لي رجع انا حنا بغيناك تموت انا باغي يعني هادشي في وسط البحر في وسط الماء هادشي راه وسط الماء ثلاثة الليل
يعني انا باغي حق ولدي. شكون اللي قال لكم انتم هذا الشيء هذا؟ شكون تما اللي تما انا مشيت سولت الصياد الصياد يعني تاعك وتبغى يخرجوا قال لي طلقوا خليه يمشي يموت. اتفق على رحمه الفوق والتحت. باغي حق حق ولدي باغي حق ولدي باغي حق ولدي انايا المخزن راه دار خدمته ولدي ومازال انا تابع. عاود لينا الصياد قال لك تبعوه من الدراري اللي كانوا معاه بعد الاولين تبعوه من جهه البحر من جهه الرمله حتى السرقانه شط قال لك تبعوه حتى تما بجناوه الدراري اللي كانوا معاه والدراري رجعوا مشى مني قال لك الصياد قال لك ضربوه حتى تلاح الماء مني تلاح الماء دايرين عليه الفيلاج ما خلاوش يطلع بغى يطلع قال لك ما خلاوش يطلع هذا الشيء هذا سمعناه احنا من عند الصياد والدري اللي كان تما عتقو بغى يعشقو قال لك واقفين عليه بجناوات يقولوا لي اطلق منه وصافي ان شاء الله خير الصياد قال لهم راه الدري غرق ماش هو مخبيه في واحد الصخره صافي حتى كانوا بغاو يشوف حالهم وشي واحد شافو بالبيل وما يرجعوا لي ومن يسمعهم راجعين لي تلاح في الماء وصافي الله ياخذ فيهم الحق الدري الله يعمر هذا يعني الساكنه ديال هذه المنطقه كلهم تيقولوا لنا راه الدري راه الله يعمر هذا الدري ويش الله يعمر هذا الدري ويش قلبه بيد ورزقه ماشي ديالو وشحال من حاجه لا اله الا الله. ما تنساوش تابونا فلاشين وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم جديد فيديوهات بيت بريس وتبارطاجيو مع صحابكم.